Le mot d'ordre sur le G90, c'est le luxe, une grâce statutaire, توازن كبير ما بين الفخامة, l'élégance وما بين القوة تاع الكهرباء. Un capot en relief, un sigle bien en évidence, لكن أبرز حاجة هي la calandre. Une calandre Genesis Crest grillagée, شوفوا les X نلقاهم d'ailleurs partout في الكهرباء avec beaucoup de rappels. Les feux adaptatifs full LED, encore le X des jantes Ariane de 19 pouces, le chrome est omniprésent. نلقاو اللوطه في الكهرباء l'encerclement تاع الشباب الكهرباء اللي دو بروفيل طويله برشا نحكيو على 5 متر و20 درهم. اللوكس والرافينمون اللي ريناه لبرا في الديزاين يتواصل في وسط الكهرباء. هوني جينيسيس ça ne fait pas les choses à moitié. نلقاو du cuir nappa في كل بلاصه, des inserts en bois, des sièges chauffants et ventilés, le siège conducteur réglable électriquement en 22 positions. Volant en cuir avec des palettes, سقف interne en alcantara, un toit ouvrant lisible fait la quantité de lumière fait l'habitacle, un habitacle اللي فيه 7 lumières d'ambiance, 7 couleurs différentes. قدام الكوندكتور عندنا écran ACL TFT de 7 pouces pour le système d'infodivertissement. نعتمدوا على un écran de 12,3 pouces tactile, qu'on peut commander également à partir de la molette et des boutons de contrôle. نلقاو فيه كل المعلومات. بالتالي كل شيء تعمل راحة الركاب اللي هما بيدهم ينجموا يتحكموا في عدد من لي فونكسيوناليتي في الكهرباء, notamment le système d'info divertissement. عندنا une console centrale et des écrans وهوني فما la fonction rest كي ننزلوا على البوطون هذايا يقدم لو سياج باساجي على الاخر ويتكا لو سياج نتاعنا الراحة اوبتيمال خاصة pour les longs trajets. العالم اكتشف الهوريكان ايفو في 2014 في الصالون دو جنيف. 2019 برشا حكاو على غوستيلاج فيس ليفت, اما كان اعمق بكثير من هذا بما انه مس الشاسي, مس الموتور, مس الديزاين والانتيريور. عندنا لي جون دو 20 بوس ايزير كحول في الفينيسيون تاع الموديل دي سي نتاعنا, لي زيتريي دو فران كربون سيراميك حمر. لامبورغيني تقترح علينا 8 الوان, لكن المساله مش جماليه خاطر لي زيتريي دو فران كربون سيراميك عندهم ريزيستانس كبيره للكوروزيون, الصديد وايضا للسخانه بالنسبه للظروف المناخيه, لكن خاصه بالنسبه للي سوبر كار, وهذه مساله حيويه. لكن اهم جزء في السياره من برا نلقاو لوبسيون هذه اللي هي باللاره تخلينا نكتشفوا لو موتور بالنسبه للهوريكان ايفو, ومش اي موتور. نحكيو على الفي 10 5 لتر 2 اتموسفيريك 640 شيفو 600 نيوتن متر دو كوبل. وهوني عندنا بلاكه صغيره اللي تعطينا لوردر دالوماج دي سيلندر. ابور من الهوريكان ايفو نحسوا روحنا في كوكبيت, اون امبيونس تاع افيون تشاس, كل التفاصيل توحي بهذا. نتعداو المود كورسا وهوني صوت الموتور يتغير مباشرة, وكي ناكسيليريو لا سونساسيون نحسوها في الكهرباء. بلا سونساسيون انكرويابل. تو باش نجربوا لو 400 متر ديبار اريتي لو كار دو مايل. سي بارتي. Mehdi, t'es prêt? 3, 2, 1, go!
برلين فاميليال تاع مرسيدس تتجدد 5 جينيراسيون الجيل الخامس بالنسبه للكلاسي 93 2000 2007 2014 وبالطبيعه 2021 وكي نقولوا تتجدد تماما بما انه نحكيو على une nouvelle architecture électronique plateforme جديده وان انتيريور توتالمون ريفو. الوصف اللي يرجع الاكثر بالنسبه للنوفيل كلاسي اللي هي اخت لا كلاس اس 40 سم يفصلوا ما بين زوز كراب. كرابتنا يبلغ طولها 4 متر و75 عرضها متر 82 وعلوها متر 43. الانتيريور نتاعنا نجمو نقولوا انه مقسم لزوز جوانب. من جهه عندنا لي ماتيريو الكونفور الارغونومي ومن جهه اخرى عندنا الجانب التكنولوجي كي اومني بريزون في كرهبتنا. بالنسبه للكونفور عندنا كراسي اون سيميلي كوير بيكولور بيتون مارون وكحول لكن في نفس الوقت تري ديبويي تري مينيماليست. Des repose-têtes réglables en hauteur et en profondeur. On a une énorme console centrale. Oui, la texture c'est du piano black. On y تتواصل mais avec une texture أكثر تعطي على carbone. Le simili-cuir il toise sur la planche de bord avec les surpiqûres كيف marron. Le soin du détail تفاصيل مهمة برشا في كرهبتنا. نلقاو la reconnaissance vocale. وهوني نقولوا Hey Mercedes. Je vous écoute. Activez la climatisation. La climatisation est activée. Et ça, c'est la magie Mercedes. Sahar Mercedes. La motorisation interne 170 زيلة لكن في نفس الوقت فما une micro-hybridation de 48 volts qui correspond à 20 chevaux à peu près. الميكرو-hybridation هذه تعطي un boost à bas régime. الباتري تتشارج وقت les phases de freinage وتعطي justement l'énergie نتاعها وقت اللي نستحقوها. تكبر في الأوتونومي زادة وتنقص في الكونسوماسيون. نذكر اللي هذا خير من أن الترنو ديمارور اللي يعول على الكروا باش يوصل الانرجي نتاعو لكن هذا الكل يولي ان سيستيم انتيغري مع لا بوات ا فيتيس نتاعنا. Parmi les boutons de raccourci نلقاوهم تحت l'écran نتاعنا نلقاو لو شوا دو مود. نذكر اللي عندنا 5 مود دو كوندويت. عندنا ليكونوميك عندنا لو كونفور سبور سبور بلس وانديفيدوال. الوقت اللي نحن نختاروا لي ريغلاج نتاعنا دو كوندويت تو باش نختاروا لو مود سبور بلس ونشوفوا لو كومبورتمون تاع كرهبتنا كيفاش يتغير ونشوفوا الكهرباء كيفاش تولي تجاوب في الكونفيغوراسيون هذه. كومبورتمون irréprochable تاع الكهرباء لاصقه في الكياس تجاوب مليح. والفريناج بنفس النجاعه تاع الاكسليراسيون. أول جينيراسيون من سورينتو خرجت عام 2002. من وقتها الموديل عرف plusieurs évolutions sur le plan technologique وان ديزاين اوداسيو لكن حافظ على دي كود فيرممون انكري دون لا فونكسيوناليتي. اليوم باش نكتشفوا كيفاش لو سورينتو ينجم يساهم ويعاون كيانا تحافظ على المرتبة الأولى في عدد المبيعات في السوق التونسي. السورينتو كما قلنا سي ان اس يو في 7 بلاس. عندنا 3 رونجي تاع كراسي ومن بين نقاط القوه هو لو كوفر. وقت اللي لا 3 رونجي اي راباتو نحكيو على 809 ايترات وقت اللي نطيحوا لا 2 رونجي نتعداو 2011 نيترا في الكوفر نتاعنا. أول ملاحظة نعملوها أبور هي لو سيلونس لو كالم ان انتيريور انسونوريزي حتى كي نقويو في السرعة. En termes de sensation de conduite الحقيقة سورينتو مفاجأة طيبة جدا. كرهبات نسينا في الميزان تاعها اللي نجم يوصل لأكثر من زوز طران 55 كيلو بالتحديد. ننساو الحجم تاع الكهرباء بوكو داجيليتي. كهرباء اسي اليز في لي باريجيم وما عندها حتى مشكل في الغوبريز. الحقيقة لا سورينتو est une très belle surprise en termes de comportement routier. سكودا
À l'honneur, اليوم a laissé la 4e génération de l'Octavia, une compacte familiale tricorps très polyvalente للاستعمال العائلي الخدمة les longs trajets كيف واللي عرفت نجاح كبير. Au niveau du design, كراها بزوز يشبهوا لبعضهم برشا لكن فما تفاصيل تفرق ما بيناتهم. L'habitacle تاع l'Octavia très agréable. أول حاجة qui saute aux yeux هي la palette de matériaux اللي تم استعمالها. نلقاو des plastiques brillants, نلقاو des tissus اللي يشبهوا شوية للجينز qui est assez innovant. نلقاو le chrome في كل بلاصة et notamment في les portières اللي dans un mouvement يوفى مع les poignées de porte. Et bien évidemment le cuir. Le cuir في الكراسي avec des sièges très confortables, très ergonomiques, chauffants, ventilés. ونلقاو un volant avec du cuir perforé. في وسط السوبرب نلقاو une autre atmosphère, beaucoup plus dépouillée, beaucoup plus sobre, moins d'artifice, ما نلقاوش les mêmes textures, نلقاو حاجة plus classique qui correspond à l'image ou l'ADN تاع السوبرب عادة. Le volant interne est très agréable, très bien conçu. يعطي l'impression اللي هو c'est un volant à 3 branches, أما اللوطة ما فما شيء, un accoudoir central très confortable et surtout un toit ouvrant très agréable. Une compacte familiale من جهة une berline familiale من جهة الأخرى l'Octavia Super. كل كهرباء عندها الأداء نتاعها، كل كهرباء عندها المستعمل نتاعها وبالطبيعة لكم انتم الاختيار. لسه نتاعنا اليوم فولكسفاجن تيغوان. الحكايه بدات في 2007 ومن العام الاول جات لا كونسيكراسيون، الالقاب الاولى سياره الموسم. نحكيو زاد على الفولون دور في المانيا ومن وقتها بدينا نحكيو على ان بيست سيلر. ابور كي نسوقو نلقاو موتور نعرفوه لا فيابيليتي تاع 1 لتر 4 تي اس سي، لكن في نفس الوقت نلقاو لا بوات دو فيتيس دي جي بور دايركت شيفت جير بوكس، واللي هي اون بوات ا دوبل امبراياج افيك دو اسيو، واحد لي فيتيس بير وواحد لي فيتيس امبير، اللي تعطي قيمه مضافه كبيره برشا في السوقان. ديزاين اكستيريور والفاس افون تاع الكهرباء عندنا ان كابو في 2 لين دو فويت اما قراب لبعضهم برشا، هذا اللي يعطينا ان كابو تري بلا. خدمه كبيره على البارشوك اللي يعطي برشا ديناميزم للكهرباء. عندنا دي بات كيس كولور كيس جوستومون، لو كروم حاضر افيك لا باغيت دو بات كيس، لونسيركلومون دي فونيتر، وعندنا كيف لي بار او توا. في وسط الابيتاكل نلقاو ان انتيريور 100% فولكسفاجن افيك لي كود تاع فولكسفاجن اللي متعودين عليهم الكل. عندنا اون بانكيت اريير coulissante, un accoudoir central arrière, 2 portes gobelets, le toit panoramique interne. الابيتاكل زاد يولي شالورو اكثر بالشوا اللي عندنا ما بين 30 لوميير دامبيونس في وسط كرافطنا. habitabilité, confort, كهرباء تعرف تستقبل الركاب نتاعها، كهرباء سيكوريزونت، كهرباء فيابل. اليوم لان دي بيست سيلر مونديال قدامه اعوام ممتازه برشا نظرا للبريستاسيون اللي ليناها اليوم. الصنف هذا مؤسسة عند فيراري، une véritable institution. 9 أجيال 45 سنة من التاريخ، واليوم عندنا ليفوليوشن تاع 488 بيستا. اوماج الكهرباء هذية ل 308 جي تي بي، أول برلينات افي 8 اريير. اوماج زادة للاف 40، اوماج للفي 8 أحسن موتور في الكاتيجوري. القدام عندنا ليس دوكت
récupéré من عند البيستا une sorte de tunnel aérodynamique يخلي الهواء يدخل من تحت الكهرباء يطلع فوق الكهرباء يخلي لي فويت اكولي للكياس. هذا يحسن ب 15% في الايروديناميزم مقارنه بال 488 جي تي بي. التيلاني الكل تاع لي فويت تعاود تخدم من جديد. نلقاو اون فيتر اريير ستريي اون ليكسون اللي هو ان تيرمو بلاستيك دي فونت اللي يخليو الهواء السخون تاع الكومبارتيمون موتور يخرج. ان اوماج للاف 40 اللي خرجت عام 87. V8 F154 اقوى V8 ان جيتو فيراري واقوى V8 حاليا. صحيح انه لا توندونس ماشيه ليبريداسيون والالكتريك، لكن ان V8 فيراري يبقى استثنائي تم اختياره موتور انترناسيونال دو لاني في 2016 2017 18 و19 50 زايله اضافيه مقارنه بالبيستا. وكان نحوصلوا عندنا ان V8 4 لتر بيتوربو 720 زايله 770 نيوتن متر دو كوبل. عندنا 340 كيلومتر في الساعه سرعه قصوى. لو 0 à 100 en 2 secondes 9. في وسط الكهرباء اجواء تاع فورمولا 1 اون امبيونس اكسبسيونيل. نلقاو لي كود جدد اللي تم الاعتماد عليهم في الاف 90 سترادالي، كلاسي جدد، فولون جديد، هو بيدو اللي على 812 زاده كيما لي زايراتور. دقة في الشاسي، ديريكسيون خفيفة وسريعة، دي ريغلاج الكترونيك امبرسيونون، ان امورتيسمون ناجع جدا اورينتي فيغ لو كونفور. كهرباء نجموا نستعملوها كل يوم. وتوا حان الوقت باش نمشيو نجربوا لو في 8 نتاعنا، لو اف 154 في ال 400 متر ديبار اريتي لو كار دو مايل.